السلام عليكم، واش مبروكة، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة كوكين بسناء. الاقتراح ديال اليوم ان شاء الله غادي تكون ملوزه ديال الكركاع ولا معلقه ديال الكركاع اللي كتجي معلقه بمكونات جد بسيطه، واهم حاجه كتجي مشققه وكتجي لذيذه بزاف. كنتمنى بحال الايمان تشتركوا في القناه اللي باقي ماشي مشترك وتفعلوا الجرس. فرجه مزيان نقدركم على المقادير وطريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. هنايا في واحد الاناء ولا في واحد القصعه اللي غادي تخلطوا فيها، استعملت انا هنايا كيلو ديال الكركاع اللي طحنته على هذا الشكل هذا. بالنسبه للكركاع من الافضل يكون نوعيه جيده. كما قلت لكم انا هنا غادي نعمل كميه كبيره، استعملت كيلو ديال الكركاع. هنايا 360 غرام ديال السكر كلاصي، ما يعادل 3 الكيسان حتى 4 الكيسان ديال السكر قياس ديال العنبه. بالنسبه للحلاوه انا ما كنفضلش زعما نعمل السكر بزاف باش ما كتجيش حلوه بزاف، حيت حنا باقي غادي نفندوها من بعد في الاخر. هنا غادي نضيف الخميره. بالنسبه للخميره انا استعملت هنا خميره ديال 20 غرام. بالنسبه للسكر كلاص يفضل انكم تغربلوه باش ما يبقاش فيه ديك الكويرات، حتى الخميره كذلك. اذا هنا كنت ضفت 2 معالق ديال الطحين. بالنسبه للطحين انا هنا ما بانليش في الفيديو، كما قلت لكم ضفت 2 معالق كبارين ديال الطحين. نضيف برش الليمون، ما يعادل 2 ليمونات يكونوا متوسط الحجم ديالهم. بالنسبه لهاد البرش الليمون ولا محكوك الليمون كيجيني المذاق مزيون في هاد المعلقه ديال الكركاع. نضيف 2 معالق كبارين ديال الزبده. بالنسبه للزبده يفضل انها تكون زبده من نوع حيواني وتكون بدرجه الحراره ديال المطبخ. ومن بعد غادي نضيف هنايا 4 ديال البيضات غير كمرحله اولى. غادي نخلط هاد المكونات وغادي نجمع. اذا حسيت بان العجين ديالي ولا الخليط ديالي تجمع لي صافي ما غادي نوقف من البيض. اذا حسيت ان العجين ديالي باقي فحال لي ثقيل غادي نضيف بيضه اخرى. صافي انا هنا غادي نحاول انني نخلط مزيان ديك الزبده مع البيضات باش ديك الزبده ما كتبقاش كترجع بوماض مع البيضات. بعد ما غادي نخلط مزيان الزبده والبيضات غادي نخلط جميع المكونات. الاثناء دابا غادي نخلط المكونات كامله باش كيتجمع لي. بالنسبه لهاد المعلقه كتوجد بسرعه، واهم حاجه غير ضبطوا المقادير ديالو وضبطوا الشيء اللي كيتوجد فيها ان شاء الله غادي تنجح معكم وغادي تجي مشققه. اهم حاجه ولا السر باش كتجي الغربيه ديال الكركاع ولا الملوزه ديال الكركاع مشققه ان خصها ضروري في هاد المرحله تتسدلك مزيان. في هاد المرحله هذه دابا غادي نجمع هاد المكونات كاملين وغادي نشوف واش خصني نزيد شويه ديال البيض ولا لا. بالنسبه لي انا هنا حسيت باقي نزيد شويه ديال البيض حيت باقي العجين قاصح. هي بالنسبه للعجين مخصوش يكون قاصح، مخصوش يكون خفيف، خصو يكون رطب شي شويه باش كتجي معلقه. والسر كما قلت لكم قبيلاتي ضروري عجنوها مزيان ولا دلكوها مزيان. كل ما كتدلك كل ما كتجي مشققه ومعلقه. حطوا معايا انا هنايا واخا جمعت العجين ديالي ولكن حسيت به باقي فحال اللي قاصح شي شويه. غادي نضيف نصف ديال البيضه ماشي بيضه كامله وغادي نخلط وغادي نشوف اذا تجمعت لي وجات لي معلقه وجات لي رطبه تبارك الله. جات حسيت بانها بقى قاصحه شي شويه غادي نضيف نصف بيضه اخرى. الآراء ديالكم بالنسبة للحلوى ديال العيد، شي اقتراحات بغيتو شي حليوات محددين ان شاء الله نزلهم في القناه ديالي باش ان شاء الله الايام ان شاء الله نوجدوا الحلويات ديال العيد. وان شاء الله كلشي يوجد الحلويات ديال العيد ويكون اهم حاجه تكون حاجه طريه والحاجه ديال الدار. دابا انا هنا غادي نضيف ديك النسبه البيضاء الثانيه لحسب ان العجينه ديالي باقا خصها تزيد تعلق شي شويه، باقا خصها تزيد نصف اخر. دابا هنا في المجموع عملت 6 ديال البيضات. كما لاحظت معايا انا هنايا عملت في الاول 5 ديال البيضات باش ما تجيش يعاود خفيفه على حسب الحجم ديال البيض. كاين البيض اللي كيكون كبير، كاين البيض اللي كيكون صغير. ومن بعد في الاخير ضفت بيضه واحده فيما يعادل 6 ديال البيضات. دابا هنا في هذه المرحله غادي نبقى ندلك مزيان هذا الخليط باش كيتعلق لي.
ملي غادي نخلطو مزيان غادي نحصل على واحد القوام اللي كيكون طري وكيكون رطب. صافي دابا انا هنايا في يدي الاخر اللي ما عنديش مستعمل غادي نجمع الكويره وغادي نحس بانها كتكور على هذا الشكل هذا، وكنحس بانها رطبه كما كتلاحظوا هنايا في الفيديو. صافي دابا كيكون عندي هاد المعلقه ولا الخليط ديالي واجد. دابا انا في هذه المرحله هذه غادي ندوز نشكل الكويرات ديالي. بالنسبه للتشكيل ولا التزيين انا هنا استعملت سكر كلاصي سبيسيال دائما ويفضل في التزيين نستعمل سكر كلاصي سبيسيال. وهنا غادي في واحد الاناء عندي شويه ديال المزهر باش ديك الخليط ما كيتلصقليش في يدي. بالنسبه للوزن انا غادي نستعمل هنايا الوزن ديال 25 حتى 27 غرام باش كتجي ملوزه ولا معلقه قياس واحد كما لاحظتوا معايا هنايا. صافي دابا انا هنا غادي نبدا نكور. دائما كنكور وكنعدله في السكر كلاصي كما قلت لكم سبيسيال. صافي دابا انا هنا غادي نستمر حتى نسالي الكميه ديالي كامله. المهم بالنسبه للحجم انا ما كنشوفش تكون الحجم ديالها كبيره وما كتكونش حاجه صغيره، كتكون مهم معوطه. كما قلت لكم استعملت 25 حتى 27 غرام ديال الوزن. انا يفضل انكم كل ما تعدلوا الخليط ديالكم قولوا يدكم بشويه ديال المزهر باش ما كتلصقش. من بعد من غادي نكور الكويرات ديالي وغادي نشكل الكويرات ديالي غادي نقوسهم السكر كلاصي. غادي نعدلهم فواحد الصفيحه اللي يكون مفروشه بورق ديال الطبخ، ولا مكانش عندكم ورق الطبخ دائما في حله بحال هيدا فيها السكر خصكم ضروري تكون السيني ديالكم مدهونه بالزبده ومشوشه بالطحين باش ما كيتلصقش. دابا انا هنا في الاخير غادي نكوز ولا غادي نفند هاد الحلوى ديالي على هاد الشكل هذا باش داك السكر كلاصي كيتلصق، وكنزيد انني نكورها باش كتجي الشكل ديالها دائري معوطه. هنا غادي نزينها بواحد الكركعه نصف كركعه. انا هنايا بالنسبه لي استعملت نصف الكركعه ولكن ما ضغطتش عليها بزاف باش ما تشققش وباش ما تجيش عاون مسطحه بزاف. من الافضل ملي تحطوا ديك نصف الكركعه غير نزلوها على الحلوى صافي. اذا خصكم مشققه بزاف نقول لكم زعما ضغطوا على هذيك الكركعه اللي عدلتم من فوق الكريات ديالكم. صافي دابا انا هنا غادي نستمر حتى نسالي الكميه ديالي كامله. في هذه الاثناء انا شعلت الفران يسخن على درجه 200 درجه الحراره. من بعد ملي غادي ندخلو هاد النوزه ديالنا اولا المعلقه ديالنا من الكركاع ضروري خصكم تناقشوا الحراره على حسب ولا درجه الحراره 180 58 باش كتشقق مزيان. بالنسبه للطياب ديال الفران انا هنايا في الاول عملته يسخن من بعد خليته غير كيتحمر خليته غير مشعل من فوقي باش نعدلو المعلقه ديالنا تتشقق عاد نعدلوها طيب من تحت. بالنسبه للفران ديال الضو بالنسبه للفران ديال الكاس كتعدلو تشقق من تحت وكطلعوها تحمر من فوقي. صافي دابا انا هنايا غادي ندخلها كما قلت لكم دخلوا الملوزه ديالكم الفران تشقق شويه تقريبا ماكسيموم 10 دقائق ولكن عدلوها طيب واحد 8 دقائق كتشقق. من بعد 2 دقائق عدلوها طيب من تحت. صافي دابا انا هنا بعد ما ساليت هاد المعلقه ديالي ولا الملوزه ديالي كتجي هشيشه كتجي معلكه واهم حاجه كتجي مشققه بحاجات بساطه مكونات جد بسيطه. واهم حاجه انكم تتبعوا هاد الخطوات اللي كنت لكم انا. صافي دابا انا هنايا بعد ما سالت الكميه ديالي كامله انا هنا كانت عندي واحد الكوموند ديال هاد المعلقه هذيك كيف كيجي الشكل ديالها كتجي غزاله تمولاتها عجبتها بزاف. صافي دابا نخليكم مع التتمه ديال الفيديو وفرجه ممتعه. بحال دائما ديروني باللايكات ديالكم، شاركوا في القناه باقي ماشي مشترك. فرجه ممتعه.